دقيقة بركه، باش نجربوا مع بعض expérience قوية على الاخر و bizarre. كيما تنجموا تشوفوا توا، ثم تصويره ضوت في l'écran، التصويره نتاعي انا، وال format نتاعها غريب شويه، تتسمى une image négative. وكان لاحظتوا انه في التصويره هذه الفوق على اليمين ثم نقطة بيضاء، نحبكم تبداو concentrés وتغزروا كان النقطة البيضاء هذيك، تغزروا لها كان لا هي، وحاولوا ما ترمشوش عينيكم. نزيدكم quelques secondes اخرين، وكما قلت concentrés على النقطة البيضاء هذيك. كي باش نبدل التصويره، عينيكم ديما خليهم معك النقطة هذيك. 5، 4، 3، 2، 1. ولهنا برشا عباد تشوفوا التصويره هذيا ملونه. نحبكم تو تغزروا اي حاجة ومن بعد ترجعوا تشوفوا التصويره normale. تو تلاحظوا التصويره هذيا عمرها ما كانت ملونه، التصويره noir et blanc، كحلة وبيضاء. هذه خدعه بصريه، une illusion optique. باش نحاول نفسرها، كي نغزر التصويره négative ونغزر ال point في التصويره هذيك، ناخذ concentrés معاه، شنو يصير؟ ثم des cellules في ال rétine نتاع عينينا، اللي هي شبكيه العين، يوليو ما عادش حساسة الالوان اللي هما الاحمر والازرق والاخضر، والالوان الاخرين زاد يتجاهلوهم. وكي ناخذ concentrés برشا على ال point هذاك ونقلبوا التصوير نردوها noir et blanc، مخنا التصوير هذيك باش يلونها كيما هو يتخيلها، معناتها il va créer des couleurs، باش يصنع الوان باش يخليك تشوفها اللي هي ملونه. par contre كي تغزر حاجة اخرى وترجع، باش تكتشف اللي هي noir et blanc، معناتها كحلة وبيضاء. وال illusion قوية على الاخر، باش تفهموا زاد مخنا شنو قادر يعمل. وكالعادة كان عجبكم الفيديو، ما تنسوش تعملوا j'aime و follow. كان معكم فيصل مونتاليست، ملتقانا ان شاء الله فيديو واحد اخرى. allez، bye bye، ciao ciao.